الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله، الصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. سبحان الله. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. إن الله وملائكته إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك وعلى آله وصحبه يا رسول الله. لا إله إلا الله. يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. سبحان الله. محمد رسول الله، أبو بكر صديق، عمر ابن الخطاب، ما شاء الله. سبحان الله. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام. ये थे शेख मुजफ्फर, जो कि हमेशा फेसबुक के ऊपर, यूट्यूब के ऊपर आपने देखा होगा। क्या हाल है मुजफ्फर शेख? पकड़ा